كل من يحاول أن يستفز الشعب العراقي ها هنا نقول: أزين شاربك لو دقت انذار، أزين شاربك لو دقت انذار، صاير زلمة توك تطلب بذار، ومس بين الدول لا يذبل أكتار. القرعة بشعر أختها اشتظن تتباهى بتها، القرعة بشعر أختها اشتظن تتباهى بتها. زيناك مثل زيان الافرار، زيناك مثل زيان الافرار، صاير زلمة توك تطلب بثار، ومس بين الدول لا يذبل أكتار. أوقف باوع وزين عراقي ومش تهران، أوقف باوع وزين عراقي ومش تهران، وإذا قمنا وعلي نسويها طشار، وإذا قمنا وعلي نسويها طشار.